من وقت ما جابت أختي القطة على البيت وأنا مو مرتاح لها. كانت قطة سودا وعيونها صفرة ونظراتها يا لطيف تحسها مو نظرات حيوان. أختي كانت مغرمة فيها، سمتها لوسي، بس أنا كنت نادرا ما أقرب منها. كل ما بمر جنبها تحط عيونها بعيوني وما ترمش، تحسها عم تفكر، عم بتراقب، عم تدرس كل حركة عم بعملها. بس الشي اللي خلاني اتأكد انه هالقطة مو طبيعية يلي صار ليلة الخميس. كنت لحالي بالبيت، لوسي قاعدة بزاوية الغرفة عم بتراقبني مثل العادة. فجأة سمعت صوت همس خفيف، التفتت يمين يسار ما لقيت حدا. رجعت ركزت على التلفزيون، بس رجع الصوت هالمرة أوضح وكأنه جاية من وراي. جمدت بمكاني، سمعت الهمس عم بيصير كلمات، صوت طفل صغير عم بيقول ليش خايف مني؟ بلعت ريقي والتفتت ببطء، شفت شي ما رح انساه بحياتي. لوسي كانت وراي بس واقفة على رجلي الخلفية وعم تبتسم. ركضت من الغرفة مثل المجنون، اتصلت بأختي قلت لها ترجع فورا. لما اجت أختي رجعت القطة تتصرف طبيعي كأنه شي ما صار. قلت لأختي يلي صار، بس قبل ما تجاوبني لوسي قامت من مكانها، مشيت لعندي ببطء ورفعت عيونها صوبي وبصوت واضح قالت ما كان لازم تكشفني، وهجمت علي. بعدها صحيت بالمشفى. الغريب انه لوسي اختفت، فتشنا بكل البيت ما في اثر. بعد اسبوع شفنا بوست على الفيسبوك، صورة قطة سودا بعيون صفرة، وحدا كاتب لقينا هالقطة بالشارع، حدا بيعرف صاحبها؟ بتحسها ذكية بشكل غريب. ووقتها عرفت انه ما اختفت، بس راحت تدور على ضحية جديدة. أوبا.